مساء الخير لأحلى متابعين. بدي أحكي اليوم عن موضوع الباص الطلاب اللي صار فيه حادث، وصار في حادث على طريق المفرق. بدي أحكي لكل الطلاب، إن شاء الله يا رب تقوموا بالسلامة، وبتمنى من كل نشمي ونشمية، فبتمنى من كل نشمي ونشمية إنهم يتبرعوا بمستشفى الملك عبد الله بإربد بوحدات دم. هدول أولادنا وهدول إخواننا وهدول، الله يصبر أهاليهم يا رب. و يعني هذا قضاء وقدر اللي صار، وإحنا ما بطلع بإيدنا إشي إلا، وإحنا ما بطلع بإيدنا إشي إلا إن ندعي لهم بالشفاء العاجل يا رب، إن شاء الله بيقوموا كلهم بالسلامة. بس أهم شيء اللي قريب من المستشفى هنا إنهم يروحوا يتبرعوا بوحدات دم للمستشفى وللطلاب، لكل شخص بحاجة لوحدات دم. يعني عشاء على الخفيف، كبة دبابة، حمص، بيض بتوم مع كمون. وين الكمون؟ ما في كمون. لا والله. يعني خفايفي.